غبولات واش من غبولات عارف اللي كاين توحشوني كيف توحشكم اون se retrouve pour une nouvelle vidéo كيف متابعين لا فامي بيان نوفو فلوغ aujourd'hui زبانين شي شويه خصنا نمشيو للخدمه خصنا نوجدو الفطور بعدا لا باز دو شي باز دو باز عندك الفطور ديالك ما فطرتيش ما درتي والو في حياتك دونك نهار كيكونش عندي اسي الوقت باش نعوض الفطور ديالي احسن ما كاين احسن جينر على وجه الارض نتفليكس. علاش تنقول لكم احسن جينر؟ 100 غرام شحال فيها ديال السكر 1.6 Mais dis-moi pas que c'est pas vrai. سير قلب عليها الا لقيتيها في بلاصه اخرى مرحبا. دونك في 100 غرام عندك مازال اولدي بالنسبه للبروتين عندك 38 غرام، بالنسبه للكاربز عندك 48 غرام في 100 غرام ديال هذا العجب هذا. فوالا بوركو تنفضل هذا وتنقول لكم انه احسن كاين اللي كاين في المارشي. 12 seconds later. اول حاجه ما نديرو قبل ما المعده تعمر غادي نتعمر نشوف فين وصلنا. يا بسم الله الله يسمعنا. اخبار الخايله بغات تشعل بعدا اشعل كيف لا بلوبار ديال المغاربه كتخدم معاهم على العصا. يا سلام يا سلام 112 يا سلام. اللي بغيتكم تعرفوا هي وقفت لاصيش لا سيري ديال لاصيش تاهي سالات. علاش؟ تو سامبلومون ما عجبونيش لي بيرفورمانس. يعني تقول لك تنهز اون فوا توصل لاصيش تنقص الكابس كيتنقص منك لينيرجي ما تبقاش تهز كيف هزيتي واخا انت تدير اللي في جهدك. علاش؟ حنايا ما نقول لكم في لاصيش الواحد يتقل كيف كيتقل في لابريز دو ماس الريتم كاردياك خصو يبقى طالع. هادشي اللي تنحاول ندير. فاش توصل تتقرب للخا ديال لاصيش ما كيبقاش عندك لينيرجي ومورالمون خايبه سورتو فاش تكون هاز 70 كيلو في السدن تلقى راسك ما بقيتيش هازه تندوي على لي زاتير مثلا كيبقى فيك الحال. دونك انا شنو قلت نرجع بريز دو ماس. دونك الريزولطا ديال لا بريز دو ماس راكم شفتو راه 112 كيلو. دونك غادي نمشيو دقه دقه غادي تبعو معايا لا بريز دو ماس غنوريكم كيفاش غنتماصاو ونتقادو شويه بشويه صافي. دونك دابا واش غادي نديرو هاد حوايجنا غنلبسوهم الشكل ديالنا غادي نشربوه الصاك ديالنا غادي نجمعوه وغنمشيو نخدمو. صحتي داك دزنا الماجان خدينا السلعه اللي غادي نحتاجو بور البروتين بار. مشكلة هاد العيد هذا لي فورنيسور كاملين مازال معيدين وكاملين اصاحبي تا 3 سيمانات حتى الشهر ديال العيد على ما يكون بالسلامه امالك. اون بارلون بروتين بار راني خدام لكم في لا نوفيل كارت غادي تخرج واحد لاكارت. حتى شي حاجه ما تدورش في المغرب حتى شي حاجه موحه كاع واش تدور في الميريكان. ما عاد طاحت عليا واحد الفكره قلت اجي نديرها شي حاجه ما عمرني ما شفتها ما نكذبش عليكم ما عمرني ما شفتها لا هنا لا برا ما عمرني ما شفتها وغادي نجربها وغادي تجربوها نتوما الاولى وجيسبيغ تعجبكم. دونك قربات وقت لونطرينمون. اليوم غادي نمشيو غادي نديكم معايا احسن صال من احسن لي صال اللي كاينين في المغرب. احسن صال كاين في المحمديه بروجيم. دونك غادي نشدو الطريق بري وركاوت عندي بانانا هي هذيك كتبقى لي واحد الساعه بلا ما نوصل غنمشيو نهزو ماجده بعدا عاد غادي نمشيو. دونك غادي تجيني هذيك واحد الساعه مزيان باش يلاه تهضم. علاش؟ باش الدم يقدر يدوز في الميوسك ما يبقاش المعده تتموليبيليزي الدم ديالك بور لا ديجيسيون تخلي الدم يدور في الميوسك. داكشي علاش خاصك تخلي واحد الساعه حتى ساعه ونص تاكل واحد الساعه حتى ساعه ونص قبل لونطرينمون ديالك داكوغ. خاصك تكون هاضم تمشي وانت هاضم. مع هذا غناخذ ان بتي بري وركاوت. علاش؟ بغيت ندير بوتان سيونس داكوغ. دونك بري وركاوت بانانا وغنتوكلوا على الله. عرفتي تيلمون ماشين بغيت نجربهم كاملين ما عرفتش انا براسي شنو غادي نخدم. واش هادشي واش رحله ولا ما فهمتش؟ انا جايه توصلني الطوموبيل. توصلني هي الطوموبيل. هاشي تصادج هنا تصادج. يلا يلا هاك شوف عندك ما قلت لي شيكر ما كاينينش واحد في لا واحد فيه بخي وقت واحد فيه بيسار. جي غنمني البيسار جي غنمني البخي وقت. صافي مزيان. انا غاز معايا الزيت ونسي جامي ما يبقاوش. حيت كنت باغي ناخذ ان كافي ولكن غادي يبرد. كارميتي خديتها الصباح. خديتيها؟ صافي سامر. يلا دونك صافي عندك كلشي تما. ياك؟ وي. يلا نمشي.
شوف شنو نكذب عليك عرفتي J'ai ramené 2 scoops de whey. شحال دو Hydropur. مزيان لا باز بعد لونترينمون تاكل بهادي. هادي لا لا ديالي هادي. ناكلها بيدي لا عندك ديال بلاستيك نتايا هاي. وعلاش انا بستعمل بلاستيك انت اللي عندك الخص انت اللي خاصك بلاستيك ما ينفوكش دو سوليد سكو سون ديري سوب Mais c'est une soupe. طاجين اوه لا جو دي وي درت بزاف ديال الزبده. Sinon tu peux prendre mon repas. انا لا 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 فكرتيني ديال غادي ندير واحد لا فيديو غادي تخرا علينا بالضحك واش هادي ديال صحاب الخص هادي ديال صحاب الدجاج هادي خليها ليك وهادي عطيها ليك يلا نمشيو تابعنا الطريقه المحمديه اون فازي اون فازا بلاش لا سانت كونيكتو يلا حل ندير الموسيقى ديالي. لا غتنعسيني انا بغيت نطلع التيستو. Depuis quand Asterix qui nage? ونكذب عليك جو بريفير مينيم إيمينيم فين هو ما جبتيش ليا سبوفي انزو ماشي سبوفي. سبوفي انزو فاش نكونوا راجعين تجيبيه لينا نشوفوه تمشي تلعب معاه. كان خصو يجي يخدم معنا لي كويسابس حتى يكبر هذاك البروميتور. اخر طلعه ديال محمديه اس تاني تنطلعوا منها تنخرجوا نيشان تنخرجوا في ماجان ديال المحمديه دونك لاصال حدا ماجان داكور دونك حدا لوطوروت فاش بغيو تطلعوا المحمديه طلعوا مع لا سورتي الاخرى محمديه اس اللي غادي ندخلوا ليها دونك عندك بياج غادي ندوزو البياج غادي عندك واحد الرون بوان غدور على اليسار غتبقى غادي معاه حتى الفروج غتعاود دور على اليسار وغتبقى غادي حتى غتبان لك لاصال على اليسار ديالك دونك كيف عرفتوا كاين الكوشيه اللي خدامه عطيني مزيان جور دي جون كيكون حار. مزيان فوالا دونك عندكم الرون بوان هنايا بون داك النهار فاش جينا بالليل هادشي تبدل انا محمديه ما خليتهاش بحال هكا جينا افونتيير افونتيير وبالليل داكشي اللي قلت تبدل. لا ماشي على افونتيير تبدلات على دوبوي فاش جينا شي عام هادي دونك هاهي محمديه دونك غادي دور اغوش تما جو بونس كاينه بن سليمان ادروات دونك فوالا عندكم الدخلانه ديال محمديه غتمشيو مع نيشان على اليمين عندكم الخرجه ديال لوطوروت باش اللي بغى يهبط لكازا سوف نتوما ما تبطوش لكازا ما جيتوش المحمديه باش تهبطوا ديريكت كازا غتجيو المحمديه باش ترونوا لاصال عاد ديك الساعه اللي بغى يرجع لكازا يرجع لكازا دونك اللي مزيان اللي عجبني في لاصال سي كو دايرين دي زابونمون بوغ صحاب الويكاند اللي باغ اكزومبل ساكن في كازا وباغي يجي المحمديه باش يتريني اي وي انا غادي نديرها العام كامل غادي كل ويكاند نطلع محمديه نتريني علاش باسكو سي اون سال الهضبه ديجا بوغ لي فلوغ كومونسي ا ميناجي عرفتي واحد لا ديكو تما داكشي راه بزاف اي ميم بوغ تصاور تي شي حاجه بزاف داكشي غادي يصدق اي سون بارلي دي ماشين بلا ما ندوي على لي ماشين وعلى لي زالتر نوريكم واحد لالتر ديال 70 كيلو تما واللي ندير لكم واحد ديفي بعدا باش تجيو تهزوها دونك فوالا عندكم الفروج هنا غادي تدوروا على اليسار غدوروا على اليسار غتبقاو غاديين غتبان لكم لاصال على اليسار ديالكم انا وي غوت ا بروبليم يوستون وي غوت ا بروبليم وي غوت ا بروبليم فيك لاصال مازال ما حلات جو سي با واش عندهم الماء ولا مازال لا ما عندهمش الماء دونك غادي نديرو غنطلعوا المرجان لا واش كاين شي حانوت عندهم هنا الا عندنا شي زا جو سي كاين قهاوي والحوان جو بونس خصنا نعطيو لهم حتى لتحت مي اون فيغ مرجان راه هو لاصال راهي خوجيم شو قداش بقاو الكاروني ديالي داتو هنا غادي ننزل عليه كيسيك عطيني شويه الماء نو on doit tout faire soi-même عندنا لقينا حانوت دابا حليتها ليها زعما مستبوتيتو يلا وي بيان سور وي انت تسبقي انت الماء ودغيا شنو كاين تما ودغيا راه بري ورك اوت راه ماشي سكر ما واحد عندك هذا نيت لا دو كور سو كاين لا روم ما عرفتش سيترون ما عرفتش بري ورك اوت واحد نص ساعه بلا ما نبدلو شويه لي شوفمون هذا غادي نجيبو لاصق دونك حنا راني ديفون لاصق ما عرفتش تبان لكم هنا المهم ندخلو نوريكم هادشي كامل كيفاش داير شوف هذا قاعد الماء داكشي الماكله شوف انا مكرفص 17000 صاك طا با ان بو دو بيتي والو
ميم با. على 2 كيلو 1 كيلو نتا الماكله ديال البلوطه فوق 1 كيلو. ايه انا بغيت نتقدر، انا بغيت نطلع فوق مع بروجيم مون بوت محمديه مون بوت. داك هاد لاصال سميتها 848 ياك. دونك سي وي بديت نحفظ اخويا. داك هاد سا كونسيست ان كوا. دونك عندك واحد السيركوي فيه 8 ديال التمارين تديرهم بوندون 48 دقيقة. دونك هذا سي ان كونسيبت بروجيم اللي اخترعت هذا الكونسيبت. دونك كيف تشوفوا كاين ما تخدم، كاين بزاف ديال السيركوي، كاين 8 ديال السيركوي، وعندك كلشي كيتافيشا في ليكرون، كيتافيشا الريتم كاردياك، كيتافيشا حتى لي بيرفورمانس ديال اي واحد. دونك دوكو بحال كيكون ان جروب هنايا، وتتكون عندك واحد لا مونطر كونيكتي تديرها في البراسلي ديالك هنايا، تديرها في البراسلي وتتحسب لك الباتمون كور ديالك وتتشوف لي بيرفورمانس وكيتافيش هنا. دونك المعكاز كيتفرش مي لو بلو بيرفورمون كيتشهر. دونك سي لو كونسيبت ديال بروجيم. دونك هنا لا سال سي بور لي كور. شوف بروجيم مكتوبه بارتو، فين مشيتي مكتوبه بروجيم. انا هادشي الاسباني تشوف الساط، تشوف شحال ديال لي كروشي، تفرق لي شحال لي كروشي حتى تلقاو جوج في لي ساط. داك هادشي ناضي. دونك كيف قلت لكم مازال هادشي غيان ني انكور ما مساليش باسكو لوفيرتور مازال باقا لها جو بونس واحد 3 سيمانات. دونك حنا اون اكسكلوزيفيتي تنترينيو وتنجربوا لاصال باش نقولوا لكم كي دايره، ولكن انا جيت البارح باش نفيزيتيها. وشوف بيني وبينكم ترى الهضبه هادشي احسن بلان. لاسانسور اصاحبي، حتى لاسانسور اصاحبي انا تكون خدام في خاد ما تخممش. لاسانسور ها شي با يلا بروجي. لاسانس ديالك غتمشي على شنو؟ فول بوتي. باسكو سا دون اونفي عطيك لي ماشين كاملين بغيتي جي انفي تفير فول بوتي وكيلا. عندي الدها جو سي كو لي ماشين ديال الدها انا سي ان تروك الهضبه. انا عندي نورمالمون لي جون غادي ندير ان تو بتي بو لو دو. غاشي شويه بس انا لو دو مكيكبرش عندي. جينيتيك. شرب ريد بول. جينيتيك. هير وي جو. بروميير ايتاج. اسانسور قلت لكم ها. وي بروميير ايتاج. بيسين في 3 ايتاج. بروميير ايتاج فيه كاين بلاطو. شنو قلت لكم لاسانسور فاش كيليق ما تكون خدام الفخاد. شوف الخا ما تكون خدام الفخاد كيليق. اوكي دونك اون انترا شنو عندنا شوف تما لو بلاطو. بون كاينه موسيقى ما عرفتش غتسمعوني، الميكرو عندي شويه ناقص. دونك عندك ليسباس كارديو هنا. الكارديو عندك ما دير، كاين ابسوليومون توت لي ماشين، وكاينه سورتو وحده اللي بغيت نوريكم هي هادي. عتفرج ليا هادشي يلا راجل فيكم قسمين هنا. باسكو دابا اللي خصكم تعرفوا سي كو هنا ما عندكش النيفو، زعما ما تختارش ان نيفو. شحال ما كنتي ثقيل شحال ما تتهرب بيك شحال ما خاصك تطلع دغيا، فهمتي؟ دونك هذا كارديو معلم، هذا من اخطر لي كارديو اللي كاينين. سينو اسباس هنا كاين لي زالتير يا دو تو لي زالتير 42 اونس 45 47 اونس 50 60. هادو حتى هما هنا اللي ما كيبغيش يشارجي عندك توصل حتى ل 50 كيلو. هاهي 45 فين هي 50 هاهي فوالا 50 كيلو هنا. كل واحد باش يدير اللي في جهدو باش يوصل لوبجيكتيف ديالو. واللي بغيت نوريكم هما هادو. دونك هنا عندك اولدي ولد حبيبي عندك لي زالتير كيوصلوا حتى ل 70 كيلو. دونك اللي بغى يبروغريسي سي ايسي كو سا سباس. 70 كيلو ما عمرني ما هزيت 70 كيلو في السنه. لوبجيكتيف ديالي من هنا لاخر العام نهز ديك 70 كيلو في السنه. دونك هنا عندك لي سباس بور تو سكي سكوات. دونك عندك هنا ليبر، هنا عندك اسيستي. كي تشوفوا اسيستي كيكون واحد شويه انكليني. تو تي بيان بونسي، تو تي بيان ريفليشي. بون عندك هنا حتى هو فوالا ريغارد. عندكم هذا لاكاجا سكوات، عندكم ليستي هادي كل وحده فيها 25 كيلو الا ما خفت نكذب. دونك فوالا سوا تخدم بلي ديسك ولا كاع الا بغيتي دير شويه ديال تفنن واحد شويه وتزوق شي شويه راك غادي تزوق بهذا. دونك هي جو بونس اتاكي فول بودي جو سوي با سور. انا غادي نمشي على ظهر. دونك كاينين دي ماشين بزاف اي سورتو عندك واحد لي بريز هنايا الهضبه. شوف هاد لي بريز شوف كيفاش تشد. هذا تيراج باش تجر اما تخدم لي بيسور ديال الظهر ولا لارجور ديال الظهر. تجرب هاد لا بريز هادي تتخليك ما تستعملش لي زافون برا ديالك.
ديالك شحال ما كنتي لارج شحال ما لي زافون برا ديالك ما كيخدموش هذا هو لوبجيكتيف. Ça va pas être facile, je dois faire abstractionner les gars je dois faire abstraction de شي كامل. جو سو سوبر اكسيتي علاش باسكو شي حاجه بزاف باغي نخدم كلشي ولكن دابا خصني نفوكس على السيونس ديالي. دونك غادي نمشيو على السيونس الدار غادي نديكم معايا غادي تشوفوا لي زيكزارسيس غادي نخدم 5 تمارين تنفوكاليزي بلوس على اللارجور داكور باش تعرض باش نعرض عاوتاني انكور بلوس. دونك غادي ندير 3 تمارين بور اللارجور و2 تمارين ديبريسور هادشي كامل غادي تشوفوه معايا باش نشرح لكم كلشي من دابا. تمشي ديما على 4 لي سيري 15 12 10 8 غادي تتقل بيان سور كيف ديما طون دو ريكوبيراسيون بين كل سيري 45 ثانيه بين كل اكزرسيس فريكونس. دونك اون انترا ترينينغ شنو تندير عندي بالساعه ديالي فاش نكون في الفيسيل تناخذ نص ديال شي صار فاش نكون في الفيسيل تناخذ نص ديال لاسكوب تنزل عليها تندوز بالماء ووسط لا سيونس فاش نوصل الوسط ديال لا سيونس نعاود نمشي للفيسيل ناخذ نص السكوب اللي بقات وتناخذها. علاش باسكو كاين اللي تطر عليه تنعمق هذه الايترونس ولكن ما تنكملهاش تمشي للدار تكون باقي عندي ديك 15 غرام ديال البيسا ما خديتهاش الوغ كو انا بديك 15 غرام ديال البيسا بغيتها وسط لونطرينمون بغيت نستافد منها. دونك احسن طريقه واسهل طريقه هي ناخذها ديريكتومون في ديك الساعه فاش نكون في الدار وبغيت ناخذ بيسا تنقدر ناخذو بيسا غادي تصدع لي راسي. بون اون اتاك لا سيونس بديتينا الطياره هادشي. دونك هي غتمشي على السكوات بروميي اكزرسيس ديالها بور لا شارج خدمه هذا ديال 25 encore زيد اوبجيكتيف بروميير بلاص اجبد bien joué on respire bien. عندي لا ديرنيير سيري نحاول نشرب كامله مزيان هاد لابريز هادي جربت درت لنا 3 سيري لافون بال ما تنحسش به يا كو لو دو يا كي غير الظهر اللي كيخدم. سي لا ميور دي شوز تفوكاليزي على المسكل اللي بغيتي. سجل لي بوان كان بامكان ليا ندير 8 ندير 10 ولكن غنديرها بالغش. جي بريفيري فاش كنت راسي في السادسه بديت نبدا نتعوج شي شويه. J'ai envie d'essayer la prise moi aussi. هادشي مرحبا. يلا هاكا. نخليوها حتى هي تجرب باش هي تعطينا الرأي ديالها. سي بشويه لك هادشي بغيتي تزامي بشويه لك. يا ياك تحس غير بالظهر هاك سا حتى الماتش الجاي ونجيو نخدمو الدار. دونك دوزيام اكزرسيس غادي نعاود نمشي على اللاتيرال باش نخدم عاوتاني نحل عاوتاني الظهر اونكور بلوس. دونك غادي نمشيو على هاد لا ماشين معمرني ما درتهاش لا بروميير فوا غادي نديرها. دونك غتخليك انك تشد لابريز بحال هكا وفاش تتشد ما تتوقفش غير قدامك تزيد واحد شويه اللور. دونك دوكو تخليني انا نكونتراكتي الموسكل ديالي او ماكسيموم. كيف تنقول لكم لا كونتراكسيون هي كلشي في لا ميسكولاسيون. فاش تكونتراكت الموسكل عاد تحس به ما عرفتش تحكمك. غنمشيو على لا ديرنيير سيري غنحاول ندير 8 ريبيتيسيون في لا شارج. هنا عندي 40 55 66 55 35 كيلو. Tu peux te filmer comme ça? لا ما حاب ديكونسونطريش تنكالي شويه. ريغارد هنا كادغ موان انا تنشقم لابا. تقدر ندور ليا الكاميرا؟ لا
خصكم تعرفوا دور نشوف. سي كو هادي لا سيري ديالي الخامسه. علاش؟ باسكو لا سيري الرابعه فاش داتها مادام ما فيلماتش ما كانش هاد فيلمي، دونك ديكو عاودتها لكم. واو هو كادري عليا انا. نشوف واو كبر الدهر. ماشين واعره هاد لا ماشين. امين هاد لا ماشين واعره كتكبر الدهر. بابا Deuxième exercice ديالها دونك غتمشي على لي فونت 40 كيلو كوميم لي هزا في لابار. رجل برجل بشويه، ما تتحطش لو جنو ديالك في الارض، كتمشي بشويه تطلع ديما برجل اللي عليها لابوي وتتزير الكرش وتتوكل على الله. زيد. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars, in fact I blast tasteful bars and past I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise, now I'm not the one confused, call the shots and they produce, I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse, I need the views to boost me. Mais tu es une machine toi. Toi t'es une machine كتخدم في une machine. لا سوسيتها شناهي؟ بروكولي. ما عمرك ما تزير يديك في اي بريز داتها، ما عمرك ما تزير يديك باسكو اكثريه كيوصل ديك 10 12 ريبيتيسيون ماشي ميوسكل ديالو اللي كيعيا، سيلون لافونبرا ديالو اللي كيعيا، دونك دوكو كيعيا لافونبرا كيوقف ما كيكملش كيخدمش الظهر بيان كوم يفو. داكشي علاش ما تزيرش، ديما حاول تنسى البيسيبس ديالك في لافونبرا وجرب الظهر ديالك. ما تهبطش بزاف 90 درجه. اون بروتيج لي جونو، رجليك واحد شويه لا بوينت ديال لي بي ليكستيريور ديالك، كساسوا البنات ولا الدراري نفس لا بوزيسيون ديال الرجلين بور بروتيجي واحد شويه لي جونو ديالك. باش غنخدم دابا لي بيسور ديال الظهر كي شفتو هادي حتى هي لا ميم بريز كالاخرى، تتشد عريض كوم سا ما تسوليسيليش عشان لي زافونبرا. جو سي غنفرض عليكم راسكم لي زافونبرا، ولكن سي المشكل اللي كيلقى لو بلوس الواحد فاش كيكون خدام الظهر، اي با كو الظهر مي سورتو الظهر كيجا بلوس بلافونبرا والبرا ديالو كو بالظهر. داكشي علاش ما كيطلعش ليه الظهر، كيجي عليه كيقول لي ما بغاش يطلع. مون بوت خدم مزيان. دونك غتمشي على لا 4 سيري ديالي. غندوزو اخر اكزرسيس بغيت نوري لكم. ما عمرني في شي صال مشيت هاد لا ماشين بولوفر. عارفين شنو هو بولوفر؟ بون جو فو فوا فينير بولوفر كيخدم السطح. راك غلطه اسمح لي نقولها لك، راك غير تخربط. بولوفر ما كيخدمش السطح، داكور؟ كيقول لك كيوسع لاكاج الطوراسي، كلشي كيقولها، ما كاينش كيقول لك بولوفر كيخدم الظهر. علاش؟ ارنولد فاش كان كيدير لا سيونس ديالو ديال الظهر ديال لي بيك كيدخل مع البولوفر. سي با باسكو كان كيديرها كيخدم لي بيك. انت فاش تخدمو تحسب لي بيك ولا تحسب الظهر؟ كاين اللي كيحسب التريسيبس، داكور؟ سي التريسيبس كيتجبد، لكن انت باش تحسب الظهر يعني ثاني اكزرسيس ديال الظهر. دابا غادي نشرحو لكم مزيان باسكو لا ماشين كاينه تما ودايرينها. لا ماشين ديال البولوفر فين حاطينها في جهه باش تخدم الظهر. سا فيجير كوا؟ سا فيجير كو سي ان اكزرسيس كيخدم الظهر. غادي نوريك التريسيبس كيحطهم هنا، غنجبد مزيان وغادي نشد اجي فوق. نورمالمون خاصني نشد هنا حتى هو، جو بونس انا غادي نشوف بروميير فوا نجرب. خاصني نشد هنا، فوالا كتشد هنا كتحل. Ça étire dans le fou. 5, 6, 7. بغيت نعرف شكون اللي قال لكم هذا بلوفر اكزرسيس الصدر. رجلي كيلعبوا. خصني نهبطها مزيان باش نزيد نحل اونكور اكزرسيس خطير. بروف تنقول لكم اكزرسيس ديال الظهر ماشي ديال الصدر، مكتوبه هنا بلوفر. ها شنو كيخدم، ها هو الظهر في النص،
بارك عليا كل اكزرسيس كيخدم الصدر. Found the passion for music never went away. I joined a couple bands and played a few shows. Tried to impress the girl in the front row. But soon enough. Très bonne séance, très bonne séance. Merci Pro Gym pour l'accueil pour l'entraînement. مازال ما حلاش باقي لها واحد جوج سيمانات عاد تحل. دونك جينا كيف قلت لكم جربناها. مشيت انا على الدار هي مشات على الفخاط. دونك الغوبا ديالي هي غتاخد الشيكور ديالها ومازال تابعني الطريق مازال محمديه مازال طالع حتى لطماريس جبده. دونك يلا ما وريناكمش كلشي نسينا نوريكم لا بيسين بقات الفوق نسينا ما نوريكم مي مازال غادي نرجعوا بوغ نديرو اونكور اون اوتر سيونس ديك الساعه نعاود نوريكم كلشي. ما وريتكمش توت لي ماشين كاين بزاف ديال لي ماشين بوغ 10 مينوت ما تتصورهمش ما وريناهاش لكم تنوريهم لكم من بعد. دونك هي غتاخذ لو شيكور ديالها كيف ما قلت لكم وغادي نشدو الطريق. دونك ابوناو باش تشوفوا لي بروشين ايبيزود ان بتي بوز بلو الا عجبتك لا فيديو وانا جو فو دي ا تري بيتو ان شاء الله بور نوفو فلوق.